سعدت بلقائكم أصدقائي. نكمل مع بعض شرح الفقرات التالية: 638 تلوين الخلايا المتشابهة، 641 دالة الأحرف الكبيرة والصغيرة، 656 تنسيق نص مائل، 654 دالة تنسيق التاريخ، 653 تنسيق المبلغ. Nice to meet you again, my friends. We continue with some explanation of the following paragraphs. 638 Coloring of similar cells. 641 The function of uppercase and lowercase letters. 656 Italic text format. 654 Date format function. 653 Amount format. معلومة بسيطة جدا: كيف نلون خلفية الخلايا المتشابهة؟ لنفترض أنه لدينا هنا هذا الجدول الذي يحتوي على مادة 3 مادة 4 مادة 1. يوجد تشابه وتكرار لأسماء المواد. عندما نبرمج الأسطر تظهر لنا خانة إدخال، ندخل اسم المادة المطلوبة مادة 2 ونعطيها أوكي، فتتلون لنا المواد التي تتوافق مع المادة التي تم تسجيلها. لنستعرض مع بعض الخطوات البرمجية ونلاحظ. لدينا هذه هي الأسطر البرمجية. عندما نفعل F5 ونسجل لنفترض A4 ونعطيه أوكي، نلاحظ أن A4 تلون. كيف تم التلوين؟ لنتبع الخطوات من جديد. F5 نعطيه. هنا يتم احتساب إرجاع اللون الافتراضي لكل الجدول، وهنا يتم احتساب أن هذا المجال ما يحتويه، وهنا يطلب الإظهار، وهنا يطلب إظهار الجدول. ظهر. عندما نسجل A5 لنفترض، نلاحظ أن هنا سوف يقوم بعملية الحلق. إنه الآن يبدأ ويتابع جميع الخلايا. عندما نصل إلى هنا جميع الخلايا، بعد ما يأخذ السطر الأول ثم السطر الثاني لكي نتابع ونلون. إنه الآن لم يستدرك الوضع. نلاحظ أن الإف لم تتقابل. الآن نلاحظ أن الخلية التي تقع في F5 والتي هي F5، فإذا سوف يتم التلوين. تم التلوين لأن البرمجية تتحرك بهذا الشكل. نلاحظ بعد عدة أسطر برمجية نقف إلى F5 الثانية. نلاحظ الآن نحن قد وصلنا إلى A2، أي هنا لدينا 1 2 3 4. فإذا هلا A1 A2 A3. الآن سوف يتم التوافق F5 A5 مع A5. الآن تم التلوين. لدينا احتمالين وتنتهي البرمجة. هذا هو الاحتمال الأول وهذا هو الاحتمال الثاني، ونلاحظ الآن تنتهي البرمجة. صباح الخير أصدقائي. معلومة اليوم هي خاصة بالأحرف الإنجليزية. عندما يكتب المستخدم أحرف بشكل عشوائي، لنفترض أن A1 لدينا الأحرف قسم منها كبير وقسم منها صغير. هذه الأسطر البرمجية تحول النص الموجود في A1 إلى أحرف كبيرة، وهذا السطر تحولها إلى أحرف صغيرة، وهذا السطر تحولها أول حرف كبير والثاني صغير.
ونتابع مع بعض أيها الأصدقاء في الملف التنفيذي الذي سوف يعرض لدينا هذه الثلاث رسائل بما تحتويه ال A1. نلاحظ هذه الرسالة الأولى التي تعطينا جميع الأحرف الكبيرة، هنا جميع الأحرف الصغيرة، وهنا أيضا جميع الأحرف الصغيرة، وفي الأخير أول حرف كبير والباقي صغار. شكرا لمتابعتكم. صباح الخير أيها الأصدقاء، نلتقي من جديد مع ميزة جديدة موجودة ضمن تنسيقات خلايا الإكسل. هذه الميزة هي كيف نضع العنوان بشكل مائي. نلاحظ أنه بشكل جميل وتنسيق أفضل مما سبق. ما هي الخطوات التي يجب أن يقوم بها المستخدم لكي نحصل على هذا الخط المائل وهذا المعين الذي خاص بالبي 2 والسي 2؟ نلاحظ أننا عندما ندخل إلى خصائص البي 2 والسي 2 ونغير بالإعدادات لكي نحصل على الوسط وإلى في المركز، بهذه الحالة نحصل على ما نحن نريده. لنأخذ المثال العملي. عندما نحدد ونختار تنسيق الخلايا نلاحظ أننا هنا في هذه المنطقة تم تحديد واختيار التوسيط وتم تحديد واختيار الأسم. معلومة جميلة جدا، أرجو أن تكونوا قد استفدتم منها. نموذج مميز يمكن أن نتحكم بتنسيق التاريخ. لنعطي مثال، نحن لدينا هذا النموذج، يمكن للمستخدم أن يدخل أي تاريخ موجود في هذا النموذج. هذه الأداة عندما يتم إدخال النموذج فيه يمكن أن نتحكم بزيادة يوم أو زيادة سنة أو زيادة شهر بإدخال رقم في هذه الأداة، وبذلك نحصل على الناتج. فإذا لدينا تاريخ، إذا أردنا أن نزيده يوم يمكن أن نضع رقم 1 هنا، وإذا أردنا أن نزيد الشهر يوم يمكن أيضا أن نضع رقم، وإذا أردنا أن نزيد السنة يوم يمكن أن نضع رقم. كيف يمكن أن نتحكم بزيادة اليوم أو الشهر أو السنة من هذه الخيارات؟ هذه الأداة القائمة التي يمكن أن نتحكم بأن الرقم 1 مربوط بالسنة، رقم الموجود هنا مربوط بالشهر، رقم الموجود هنا مربوط باليوم. فإذا برمجية خاصة جدا نستطيع أن نتحكم بتنسيق التاريخ فيها. لنرى مثال أننا عندما نضغط هذه القائمة تعطينا الخيارات عديدة لزيادة السنة، الربع السنوي، الشهر، اليوم، الأسبوع، الساعة، الدقيقة، الثواني. طبعا أي عملية تغيير موجودة في الخانة الأولى تتغير الناتج، وأي عملية تغيير موجودة في القائمة يتغير الناتج، وأي عملية تغيير موجودة في إدخال الرقم. احتمال أن ندخل رقم 2، نريد أن نزيد اليوم 2 أو السنة 2 أو الشهر 2. فإذا لدينا في هذه البرمجية نلاحظ برمجة خاصة بتغيير القائمة، وهنا تغيير أداة إدخال التاريخ الأول،
وهنا تغيير أداة إدخال العدد. مثال جميل جدا لنراه عملي ونعرف الموضوع بشكل أوضح. الآن سوف نرى المثال عمليا. إننا عندما ندخل التاريخ ونحدد هنا رقم 1 ونختار التنسيق، نلاحظ مباشرة أعطانا التنسيق أننا نريد أن نزيد السنة 1 أصبحت 2020. أما عندما نريد تنسيق للربع السنوي نلاحظ أعطانا الشهر الرابع، وعندما نريد أن نضيف زيادة بالشهر نلاحظ أننا أصبحنا بالشهر الثاني، وعندما نريد أن نزيد في اليوم نلاحظ أننا وصلنا في اليوم، وهذا نفس التنسيق لليوم. وهنا إذا أردنا أن نكون في الأسبوع، وهنا إذا أردنا أن نكون في بعد 7 أيام أيضا، وهنا لزيادة الساعة والدقائق والثواني غير موجودة في تفعيل أداتنا لأنها لم ندخل في هذه الأداة. عندما نغير من رقم 1 إلى رقم 2 نلاحظ الناتج تغير، نلاحظ أن النتائج في الأسفل تتغير. فإذا يوجد برمجة في أي عملية تغيير في هذه الخانة، ويوجد برمجة في أي عملية تغيير في هذه الخانة، ويوجد برمجة في أي عملية تغيير في هذه الخانة أيضا. نلاحظ الثلاث خانات تتأثر ببعضها لتعطي الناتج المطلوب للمستخدم، وهذه الثلاث خانات هي هذه لنحددها ونرى التغيير. الثلاث خانات تأخذ نفس البرمجيات، لكن هنا نطلب عند تغيير بالليست بوكس، عند تغيير بال33، عندما تغيير بال35. نلاحظ أننا الآن عندما نطلب التجريب لما هنا تتفعل وتعطينا الناتج الذي نحن نطلبه، وعندما نغير لاحظ أنها تأثرت، وعندما نغير هنا نلاحظ أنها أيضا تأثرت. برمجيات جميلة جدا. لنأخذ السطر الكامل للبرمجة، إنها فورمات داتا add الأداة المربوطة، نربطها مع ما هو موجود بال 35 وما هو موجود بال 33 بالتنسيق المطلوب لكي يظهر. نفس البرمجية موجودة في الثلاث احتمالات. أرجو أن يكون هذه الفكرة مفيدة لكم. صباح الخير أيها الأصدقاء. اليوم سوف نتابع مع بعض تنسيق المبلغ. لدينا بخلايا الإكسل مبلغ موجود، هذا هو المبلغ. إذا أردنا أن يظهر المبلغ مع فواصل آلافات، مع فواصل عشرية، مع نص وهو مبلغ، نعالج هذه الدالة. أما إذا أردنا أن يظهر معه رمز الدولار نعالج هذه الدالة. أما إذا أردنا أن يظهر معه رمز الليرة السورية نعالج معه هذه الدالة. فإذا لدينا 3 تنسيقات تم اختيارها للمبلغ. لاحظ المبلغ موجود هنا، وجميع الدالات مربوطة مع أي اثنين موجودة هنا وهنا وهنا. أما الدالة الأولى فهي تعالج ما هو محتواه بالأي 2 وتأخذ الرقمين قبل الفاصلة،
أما الدالة الثانية فهي تحول المبلغ إلى تكست وتعطيه تنسيق المبالغ مع إشارة الدولار. أما الدالة الثالثة وهي تعطيه رمز العملة الموجودة ضمن تنسيقات الكمبيوتر مع النص الذي هو المبلغ. نذهب إلى الملف التنفيذي ونلاحظ أننا هنا عندما يتم وضع رقم مختلف، لاحظ أن جميع الدالات تغيرت، وهنا أيضا المبلغ إذا تم كتابة بدل مبلغ القيمة، لاحظ اختلفت الدالة. وهنا عندما نغير من 2 إلى 1 لاحظ أنها أعطت رقم 1. بنفس الفكرة إذا تم تغيير رمز من هنا، وبنفس الفكرة إذا تم تغيير المبلغ من هنا. برنامج جميل جدا، دالة مفيدة لتنسيقات المبالغ، أرجو أن تستفيدوا منها. نعود ونذكر بميزة الترجمة الموجودة في اليوتيوب، يمكن اختيار اللغات التي تناسب. شكرا لمتابعتكم أصدقائي، نلتقي في الأسبوع القادم مع معلومات جديدة. إلى اللقاء. Thank you for watching, my friends. See you next week with new information. Bye.